بعد ما حاجة يذبح بينا الافغاني، ولا عبوة بدرب يزرع لجيراني، ولا يدخل يهودي ولا امريكان، احنا اخوان واحد يذبح الثاني. دير التفرقة حفرت الامريكان، وادري وما طحت بس هو جراني. 5 سنين يذبح وانا راسي بكيس وبجنطة جسد وبجنطة ذرعاني. جبت عمرك حكم بسك بعد شتريد، تظل ابن القصر وابن القصب اني، وتظل انت العجل وانا اليول للموت، واظل بلا اظافر وانت سجاني، وتظل البصرة عاجر ومولد تكريت، وتظل تنقل حطب لديالة ميساني، وتظل ويا العرب واخواني دول تقول ويسألونك علي وتقلهم ايراني. باوع على اخوانك بيا شي يسوون، وشوف شلون اخوك يرجع احساني. يعوف اختي بعبوته مكشفة على القاع، يتفرج عليها القاصي والداني، وانا الكل عربية تكشفت هديت واغطيها بقميص والبس الثاني. من هدوا عليك وطبوا العمان، ما قلت لك اختك هذا غطاني. وانا لو ما شريف اليوم اطب ردود وانزعهن واقلهن دني قمصاني. عمر احلف عليكم والشعب جوعان ويلوموني واقلهم دول فرساني. تالي تهد علي وحصاني ميت جوع، والله تندمت لو عالف حصاني. لامريكا شلع كلكم حنيت الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني. انا صح دنقت قدام الامريكان، ولكن دنقت شديت خيطاني. لامريكا شلع كلكم حنيت الراس وعذرت ارواحكم وتعيرت اني. انا صح دنقت قدام الامريكان، ولكن دنقت شديت قيطاني. ولان شيعي الحكم ادفع ضريبة تريد، وانا ايش حصلت والشيعي شطاني. انكسر قلبه على كوخي وقال هدم اليوم وابني لك قصر وتسكنه بس تاني بس تاني بس تاني وتاني. وصار 5 سنين وانت من القصر طاب وقمع ثاني. حتى الثاني ملت مني الامتانات، اذا قل لي لا تاني تقول لي ما تاني. بعد ما انتخب لا والله والعباس لو كتبوا اسم بايات قرآني. بيت الطين يرجف وهم عرقانين، وصورهم لزقوها بطين حيطاني، وشعارات على بيتي يدق له طول قماش وانا بعازة قماطي يغطي رضعاني. رد الفندقك وجبت اخنا وياك، ما اريد القصر ردني على بنيان.